يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله. مرحبا بكم يا عاشق الجنان، أيها المشمرون إلى جنات النعيم مع موجبات الجنة. أتحدث في هذا البرنامج عن أسباب توصل إلى الجنة، وأقسم بجلال الله إن من أعذب ما في الحياة أن ترحل القلوب في أجمل رحلة إلى جنات النعيم. هناك يوم أن نتحدث عن نعيمها. لن أصف النعيم، ولكني سأذكر أعمالا توصل إلى الجنة، أعمال وخطة عملية إجرائية للوصول إلى جنات النعيم. فهيا بنا في هذا البرنامج الذي أسأل الله جل وعلا لي ولكم أن ندخل الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب، قولوا آمين. أيها الأحبة، ومع أول موجبات الجنة إنه النطق بالتوحيد نطقا وإيمانا واعتقادا وعملا. لا إله إلا الله هي مفتاح جنات النعيم. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وأن عيسى عبد الله ورسوله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، وأن الجنة حق وأن النار حق، إلا أدخله الله الجنة على ما كان عليه من عمل. الله أكبر، ما أرحم الراحمين. إنه التوحيد يا عباد الله. لو تأتي بقراب الأرض أعمال وليس معك مفتاح الجنة لا إله إلا الله بأسنانها وبشروطها، وإلا فإن الباب لا يفتح. ويقول صلى الله عليه وسلم: ما من عبد يتحدث أنه من قال لا إله إلا الله، من قال لا إله إلا الله من قلبه ثم مات دخل الجنة. فقال أبو ذر رضي الله عنه: وإن زنى وإن سرق يا رسول الله؟ قال: وإن زنى وإن سرق. ورددها مرة ثانية وثالثة: وإن زنى وإن سرق. قال: وإن زنى وإن سرق، رغم أنف أبي ذر رضي الله عن أبي ذر، لأنه ظن أن هذه الكبائر لن تدخل تحت رحمة أرحم الراحمين بمجرد أن يأتي بالتوحيد نقيا لم يلوث بكبيرة ولا ببدعة مخرجة من الملة. إنه التوحيد. من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. نعم، إنها الجنة التي ذرفت عيونكم شوقا إليها، والتي طال وقوفكم في جوف الليل تناجون الله. تجافت جنوب الصالحين، سهروا الليل كله يريدون أن ينجيهم الله جل وعلا، أن ينجيهم من عذاب النار. أسأل الله جل وعلا لي ولكم أن ندخل الجنة بلا حساب ولا سابق عذاب. افتتاح هذه الحلقات مع موجبات الجنة. ننتقل بعد ذلك وإياكم إلى موجب آخر، فإلى هناك. الحمد لله،
ومع الجنة، مع بلاد الأفراح، مع الرحلة الجميلة إلى حيث ينتهي التعب. أجمل رحلة في الحياة رحلة يكون محطة الوصول عند باب جنات النعيم، وما أجمل ذاك النداء على باب الجنة: سلام عليكم. وما أجمل أن تفتح أبواب الجنة 8 فيأتيك من طيبها وعبقها وجمالها. والله إنها رحلة يستحق العبد لو أن يسجد لله سجدة العمر كله حتى يرفع الرأس بعده فيبشر بالجنان. من موجبات الجنة أن تقتطع في الدنيا أرضاً وتوقفها لله وقفاً، ثم تقول هي لله بيتاً، بناء المساجد. وهنيئاً لذاك الذي بنى مسجداً لله لا يبتغي بذلك إلا الله، وكانت الجائزة أن يعطيه الله مثله في الجنة. في الحديث: من بنى لله مسجداً يبتغي به وجه الله، لاحظ الإخلاص، لا أن يقال مسجد فلان أو المحسن الكبير، يبتغي به وجه الله بنى الله له مثله في الجنة. والحديث رواه عثمان رضي الله عنه. بل إن الله من كرمه أن يجعل ذاك الذي ينظر الأرض الغالية، تلك الأرض التي الناس شغفوا بحب الأرض وتملك الأرض، فإذا هو يخرج الأرض التي يملكها من ملكيته هو لتكون لله بيتاً. يقول صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجداً أو بيتاً ولو كمفحص قطات. انظر إلى رحمة أرحم الراحمين. البعض منا يقول: هل هو جامع ومآذنه مرتفعة وفرشه غال؟ الله من كرمه أنه يعطي جل وعلا ذاك الذي احتسب لله جل وعلا ذاك البيت، وهذه قدرته. ليس عنده سوى تلك الأرض الصغيرة مسجد أوقات، فبناه لله. ولو كان، لاحظ، حتى لا تزهد في الأجر وحتى تطمئن إلى جود أرحم الراحمين، قال: ولو كمفحص قطات عش العصفور. وذلك كناية عن أن الله من كرمه مهما بلغ مساحة المسجد، بما أن المسجد صار لله وأوقف لله ويؤذن فيه لله وينادى فيه للصلاة للوقوف بين يدي الله، بنى الله له بيتا في الجنة. هنيئا لعشاق الجنان الذين أرخصوا الدنيا لطاعة رب العالمين. ما أجمل أن نتشارك في مسجد إن لم نستطع أن نبني مسجدا، يعني كل منا مستقل. ما أجمل أن تبحث في بقع الأرض عن مكان يبنى فيه المسجد بمبالغ زهيدة باعتبار ما رزقك الله من النعم. المهم دعوة للجميع: إن استطعت في هذه الحياة أن تبني لله مسجدا فإن هذا من موجبات الجنة. كثير منا يبحث ويسعى ليبني لنفسه بيتا، ألا تبني لله بيتا ومسجدا فتضمن بذلك بيت تجري تحته الأنهار في جنات النعيم. يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.